وقال العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى: أفتى ابن عباس وغيره من الصحابة في الحامل والمرضع إذا خافتا على ولديهما أن تفطرا وتطعما عن كل يوم مسكين، إقامة للإطعام مقام الصيام، يعني أداء مع وجوب القضاء عليهما، ويجب الفطر على من احتاج إليه لإنقاذ من وقع في هلكة كالغريق ونحوه. قوله أطعمة لكل يوم مسكين، هذا يشعرنا بأن الإطعام على من؟ على المرأة الحامل أو المرضع، والصحيح أن الإطعام واجب على من تلزمه النفقة، فالأب إذا كان موجود هو الذي يطعم، لأنه يجب عليه الإنفاق على هذا الولد، فلا يجب على المرأة إلا ماذا؟ الحامل والمرضع، إلا الصوم القضاء. أما الإطعام إذا خافتا فهو على الولي.